السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الواقع. إن شاء الله أنا أحمد رافت أبو ركال، هكون أستاذكم في برمجة واجهات المستخدم بالماتلاب، الجي يو آي والكايد. زي ما قلت، أول حاجة إن أنت تكون فاهم الأساسيات أو تكوني فاهمة الأساسيات. كل كام يوم هتلاقيني بعمل لغز مطلوب منك إن أنت تحله في شيتات مطلوب منك إن أنت تحلها أو تحليها. وقت ما أحس ان في واحد مش بيحل شتاته، هشوف مع كمان مع إدارة الرواق لو ينفع امسحه او ينفع اديله درجات متدنية. وقت ما احس ان الواحد دوت ضعيف في الاساسيات، هكلمه على انفراد واقول له سامحني، حضرتك مش فاهم الاساسيات، انا مش هعرف ابني حاجة، انا مش هعرف ابني عمارة على ولا حاجة، انا لازم ابني الاساسيات الاول، رجاء من كل واحد او واحدة تكون فاهمة الاساسيات. عايز اسأل كتير، لكن في البرمجة واجهات المستخدم هتسأل في الأساسيات ديت، هتعتبر إن أنا هحس إن أنت مش فاهم حاجة وهتبقى مشكلة. جاي وقتها هطلب من إدارة الرواق تتصرف. أعتقد إن في باشمهندسة دلوقتي بتشرح الأساسيات، وده واحنا ماشيين مع بعض بالتوازي، ربنا يوفقها. المشكلة إن أنا مش فاكر اسمها. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة محتويات الدرس بتاعتنا، هنفكركم بعمليات الضرب والقص وازاي نجمع بتل الصم بدل تل الفور، لان ناس كتير بشوفها بتجمع بتل الفور. طب ما في تل عندك اسمها صم، عادي يعني. حلو. الضرب والقص، احلى حاجه ان انت تشتغل على كوماندوين دول. هنعمل مصفوفه وليكن اكس بيساوي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ديت مصفوفه. انا لو عملت اكس بكل تربيع، اكيد يعني ال30 ديت مش تربيع الواحد، يبقى انا ما عملتش. اما عملت الاكس كل تربيع، فانا بقول المصفوفه اكس في المصفوفه اكس ضرب مصفوفات صف في عمود وتجمع. لكن لو انا عايز اجمع العناصر، ما ننساش النقطه كده معقوله. طب ازاي اديلكم حاجه؟ تخيل مثلا لو كانت المصفوفه واي 1 2 3 واي، لو انا عملتها تربيع تتوقع ان هي تتربع وليه؟ لو انا عملتها ضربتها في المصفوفة واي، تتوقع ان هي تتضرب وليه؟ بالضبط مش هتتضرب، لان دوت صف واحد وتلات اعمدة، 1 في 3 ما ينفعش، ما تحققش الشرط. فعشان كده بنقول واي نقطة قبل الواي. شايفين النقطة دي؟ معنى كلمة النقطة دي ايه؟ اضرب لي العناصر في العناصر، او اقسم لي العناصر على العناصر. لو انت عايز تعمل اسمع بص، لو انت عايز تعمل ضرب اهو، العناصر في العناصر. طب لو كان مصفوفتين مش في نفس الحجم، وقلنا لو سمحت تضربهم في بعض عناصر في عناصر، برضه يرفض. يبقى شروط النقطة مصفوفتين من نفس الحجم، او ان انت تحطها في التربيع علشان تقول تربع لي نجمع، عايزين نجمع. تمام. عندنا اكس من 1 إلى 10. انا عاوز اجمع بحيث يوريكم مثلا اكس في 2 اكس. طبعا اي حد، تمام، اسف، اكس في لوج اكس، ما عندناش هنا اللين.
منسوش النقطة. طبعا اي حد هيعمل ايه بقى؟ هيعمل تالت فور. بصوا اقول لكم اي حد هيشتغل ازاي، وده احنا بنشوفه كتير عادي يعني. 1 إلى 10 ايه فور بيساوي 1 إلى 10. انت اس نسينا نعرف الاس فوق بصفر. اس ايكو اس بلس، لا سواء احنا نسينا نعرف الكيو اكس اوف اي في لوك اكس اوف اي واقفل. اس بيساوي اس بلس كيو ان اس. اللي هو ايه ده؟ لا بجد ايه ده؟ طب ما كنت تريح نفسك وتعمل اكس بيساوي 1 إلى 10 وتكتب sum اكس دوت لوك اكس. كانت المشكلة الأصل أمر sum ده بديل تلت الفور في الجامعة. أمر امتى تستخدم تالت فور؟ اما تكون في امتحان والدكتور طالب عليك تالت فور، لان هو بيحب عايز يتاكد ان انت اساسياتك معموله صح. امتى تستخدم دي؟ تقدر تستخدمها في اي وقت. ده سطرين، ده عدت معايا 6 اسطر. في فرق. clear cells. بسم الله نبدأ الشغل بتاعنا. شايفين الصورة دي؟ هحطها بس كده. الكوماند ويندو هي دي الكوماند ويندو بتاعتنا. الشوي ده اللي هنحكي عليه النهارده. الشايل عندنا وقت طويل نحكي معاه، وعندنا وقت طويل وهنحكي فيه كتير، فنفكها منه دلوقتي. نركز على الكوماند ويندو والشوي. الشوي اختصار جرافيكال يوزر انترفيس. ما علينا. كوماند ويندو الارقام لا تحتاج الى تغيير، الرقم بينزل لي رقم. الشي يو اي الرقم بيحتاج لتغيير. يعني ايه؟ شكل الخارج ارقام وحروف. الشي يو اي حروف وارقام محوله. يعني ايه برضه رقم محول؟ الكود سهل جدا. الشي يو اي سهل بس مش جدا. طب ليه؟ الشكل الكمالي لا يوجد. الشي يو اي بدائي. تحويله لبرنامج خارجي لا ينفع. الشي يو اي لا ينفع. طب يعني ايه الكلام اللي انا قلته ده؟ هو اي كلام هنقوله خلاص؟ تعالوا نشوف. تمام تمام. اول امر في الجي يو اي اسمه input DLG. طب ده بيعمل ايه الانبوت دي ال جي؟ تعال نضيفه هنا دي ال جي دي ال جي ونعمل هنا كلير في سي ال سي. شايفين الشكل الكمالي اهو؟ بيقول لك دخل قيمة وليكن مثلا 5 6. ايه ده؟ هو ليه رفض؟ مع ان انا دخلت ارقام، لانه شايف ديت بقت سلم دوت مش رقم، ده اتحول. طب ايه اللي يحصل لو انا عملت فكيت السل دوت 5؟ حلو. يعني انا لو عملت اهو
يعني انا كده ممكن اقول ايه اكس وكل القيم اللي في اكس كسل زائد واي وكل القيم الموجودة في واي. احنا قلنا 5 و6. من امتى كان مجموع 5 و6 107؟ لو انت ركزت وكتبت وشفت في الاكس تكتشف حاجة واحدة، ان الاكس كاركتر شار حروف مش ارقام. نفس الحوار في الواي، يعني بس الشيو اي ما خلاهاش في سلم، لا ده كمان خلاها لي سترينجات. ازاي؟ يبقى ازاي يخلي الاس ديت 5 زائد 6 ب11 مش ب107؟ اللي عايز يعرف ال 107 ده كانت منين، هو كل ما في اللهم عمل دبل اكس كانت الرقم ده. طب ده برضو مش رقم منطقي، ازاي اخلي 5 ب53؟ يبقى اول حاجة نتعرف على امر string to double، يجب يكون هو ده في اكس. شايفين الانسر دوت بقت كام؟ 5، لكن الاكس ما زالت ABC. يبقى الاس بيساوي string to double في x plus string to double في جميع السلات. كده 11. يبقى نشيل السطر ده ونحط السطر ده. طب الشكل ده كمالي، ده حلو، الشكل الكمالي حلو، لكن انا كيوزر انا مش مهتم بالشكل. انا عايز حاجه كمبرمج، انا عايز حاجه فيها كل الانبوتس. لو سمحت اخلي دوت كلهم في نافذه واحده. طب ازاي اعملها؟ اول حاجه احنا هنا نتعامل مع السترينجات، ديت القاعده الاساسيه للشيو اي سترينجز. فاول حاجه لازم نكتب رساله مسج. امر الرساله string. لا مش هنا، مش هنكتب الرساله هنا. شايفين القوس ده؟ حلو، علامه الحوار. معنى اللون البنفسجي ان هو ان دوت رساله. لو ما دلوقتي هنعمل temp input مسج. احنا لازم نعرف المسج فوق. ليه ما ينفعش نعرف؟ ليه لازم نعرف المسج فوق وما ينفعش نعرفها تحت؟ هقولها لكم بعد شويه. تب اكس بيساوي تم نكتب هنا سترينج تو طبل بس الاول y بيساوي string to double temp 5 6. تمام. انا سألت السؤال ليه ما كانش ينفع اكتب هنا مثلا انتر نمبر 1 ورسالة تانية بس هنخليها هاي، وأضعف الفيديو تاني خليتها هاي رن. لأن تاني عنصر تاني خانة في الماتلاب في الانبوت دي اللي شي كماتلاب بيقراها عنوان تايتل، يبقى ما ينفعنيش. يبقى عشان اطلب ان انا ادخل اكتر من حاجة لازم احفظها في متخيل فوق على هيئة سيلز. طب انا عندي سؤال، يعني احنا
عملنا كل حاجة عشان في الاخر تطلع لي رسالة كده. طب احنا ليه ما نعملش شكل كمالي للرسالة؟ نيجي الامر 2. ثواني احسب. 5 6. امر 2 المسج بوكس. هينفع المسج بوكس بيتكتب كده سالسو بوكس وليكن مثلا اس. ما ينفعش ليه؟ لان بيقول لك هيكون شهر، لازم يكون يا الا شهر يا الا لازم يكون عموما سترينجز. اهم حاجه سترينج او يكون سيلز، لكن يكون دبل اي رقم طبيعي ما ينفعش. طب ايه الحل؟ بالظبط نعكسه. هنعمل رسالة تانية بس المرة دي بأمر اسمه سترينج كات. سترينج كات ده بيعمل ايه؟ هيخلي الرسالة بتاعته كلها صف واحد. يعني answer equal. طبعا احنا مش هينفع نكتب الاسم. ليه مش هينفع نكتب؟ بص هناخد السطر ده كده اهو. قال لي ما ينفعش. طب ازاي نحل المشكلة دي؟ فاكرين لما عملنا string to double؟ احنا هنعمل المرة دي num to string. ونخفي. بعد كده نقدر بقى نعمل مسج بوكس مسج run 5 كيوتر. انا كمبرمج عايز ادي استخدامات كتيرة. مثلا لو واحد عايز يطرح هنعملها ازاي؟ هتقول لي نعمل بقى تعمل تالت شويس واف وفور. طب اليوزر هيقوم يختار لك رقم 3 دايما، اللي هو فاكرين بتاعت اما نقول اس اتش بيساوي انبوت اند. ثواني نسيت اتكلم عن المسج. المسج ده احلى حاجه فيه ان التايتل بتاعته اوت او وليكن طن. تاني احلى حاجه فيه السيمبل. الانبوت دايلوج ما فيهاش سيمبل، لكن المسج فيها سيمبل. انا بتعامل مع 2 سيمبلز بس. هيلب وده السيمبل المفضل ليا في اي حاله الا الايرو. وده السيمبل المفضل ليا في حاله الايرو. عايز تعرف ازاي تصمم السيمبل بتاعك؟ مسج بوكس في الهيلب هتلاقي تحديدات السيمبل اهو. ده السيمبل، وازاي تحدد بقى السيمبل والحاجات دي وتعمل تغييرات ومش تغييرات على اي حال. احنا قلنا ان احنا في الشويس سي اتش بيساوي انبوت 1 فور سم 1 فور بلس 2 فور ماينس و if ch equal 1 else if ch equal 2 اس بيساوي x ناقص y else input disable wrong. ايه ده؟ طبعا كلنا شايفين ديت وفاهمين ايه ده. المشكلة ان احنا اليوزر دايما بيختار الرقم غريب الاطوار اللي هو مش موجود في القايمة. طب احنا عايزين نمنع دي. طب احنا عارفين ان الرن بتاعته هيكون شكلها ازاي فمش هنعملها. طب نعمل ايه؟ حلو، هنعمل ch equal menu. امر منيو في مشكلة واحدة.
اول حاجه السؤال الام تايتل، تاني حاجه الاوبشنز. السؤال هيكون sum ولا جمع ولا طرح. اول سؤال وليكن جمع، تاني اول اجابه الجمع، تاني اجابه الطرح، ونشيل دي. بس الاول ناخد دي كده على جنب ونقوم نشوفها على الكوماند ويندو بتاعتنا. المشكله ان هو بيعملها في مكان بعيد قوي، ولا حتى بيسمح لي ان انا اكبرها. اوكي، جمع ولا طرح؟ هندوس على الجمع. الاجابه واحد، ما قاليش السترينج. طب نعيدها تاني. ما ندوس الطرح يقول لي الاجابه 2. طب ايه اللي يحصل لو انا خيرت؟ يعني مثلا خليت الزائد دي ناقص والناقص يزائد، وندوس مثلا ناقص، اهو الناقص اللي فاتت كانت 2 1. يبقى هنطلع البوش بوتون اهو، هنختار 5 6. تجمع تطرح، هنعمل طرح ناقص 1، نعمل جمع زائد 1. الدرس النهارده الحمد لله انتهى على خير وعلى كل تمام. مطلوب من حضرتك شيت بسيط جدا، هتعمل لي نفس الكود دوت، بس بدل جمع وطرح تقوم تحط لي فيه ايه؟ جمع وطرح وضرب واسمك، الاربع عناصر. اعتقد الشيت اهوت الشيت معاك في ايدك. هتطلب من اليوزر اللي دخل عددين، وتقوم تطلب منه 4 تجمع ولا تطرح ولا تقسم ولا تضرب، وتطلع الناتج. يعني ولا اسهل من كده. كل ما في الامر حط السيمبلز بتاعتك، حاول تبتكر. اعمل لي تايتل في الانبوت ديالوج، اعمل لي مسج بوكس، اعمل لي سيمبلز في المسج بوكس. حاول تكتشف وحاول تبتكر. ممكن اكون غلطت في حاجه وده طبيعي. أجزاكم الله خيرا.